على رجال الشرطة أن يجيبوا على هذه الأسئلة كلها. نعم، ولكنهم لم يستطيعوا أن يفعلوا شيئا، وهذا يعني أن القاتل حاد الذكاء، ولا شك أنه عرف كيف يدبر الجريمة تدبيرا ينم عن الدهاء الشديد. إنني لا أعتقد أنه قتل السيد في لحظة غضب شديد، لأنه لو كان قد فعل هذا ما استطاع أن يخفي الجثة إلى الآن. وصمتت جين ماربل برهة ثم قالت: إن الجثة موجودة في مكان ما، ولا بد من العثور عليها، وهذا ما أنوي أن أفعله. فنهضت المسز ماكلودي وقالت: إذن فسوف أسافر إلى زوجي في سيلان، وأنا مطمئنة النفس إلى أن هذه الجريمة الغامضة بين يديك. وابتسمت الميس ماربل وقالت وهي تسير مع ضيفتها إلى الباب: اطمئني يا إليزابيث، بلغي تحياتي وتمنياتي الطيبة إلى رودريك ومارغريت وجيان. وبعد انصراف المسز ماكلودي أسرعت جين ماربل إلى المكتبة العامة، واستعارت خارطة مكبرة للمنطقة التي وقعت فيها الجريمة، وراحت تفحصها بإمعان. وقد لاحظت لأول وهلة أن شريط السكة الحديدية يدور دورة غير كاملة حول مزرعة وبيت آل كرانثبارث، وقالت لنفسها: أعتقد أن القاتل أخفى الجثة في مكان ما بهذه المزرعة، فكيف أصل إليها؟ وكيف أقوم بتحرياتي فيها؟ وفجأة ومضت في ذهنها فكرة طارئة جعلتها تهتف قائلة: إنها لوسي العزيزة. لوسي إلزباور. كان اسم لوسي إلزباور معروفا في أواسط معينة. إنها شابة في 32 من عمرها، تخرجت في كلية العلوم الرياضية بأكسفورد، ورفضت أن تشتغل بالتدريس لأنها كانت قد وضعت لنفسها هدفا معينا في الحياة، وبدأت في تحقيق هذا الهدف عقب تخرجها، فراحت تعمل مدبرة للبيوت ومديرة لها بين الأسر الكبيرة المعروفة. ولم تلبث أن ذاع صيتها في أواسط تلك الأسر، وأصبح في مقدور أرباب هذه الأسر السفر إلى الخارج مدة أسبوعين أو شهر، وهم مطمئنون إلى أن لوسي ترعى بقية أفراد الأسرة رعاية كاملة. وبلغ من إقبال هذه العائلات على لوسي أن أصبحت تختار الأسرة التي تقدم لها خدماتها، وأن تفرض الأجر الذي يناسبها. كانت ترعى الأطفال، تمرض العجائز، تطهو الطعام، لا تأنف من قيام بجميع الأعمال المنزلية على مختلف أنواعها. وكانت تحرص على عدم البقاء بين أفراد أي أسرة أكثر من 3 أو 4 أسابيع. وفي ذات يوم تلقت رسالة من المس جين ماربل، وراحت تقرأها وتعيد قراءتها في شيء من الدهشة والتساؤل. وكانت قبل ذلك ب2 قد تعرفت بالمس جين ماربل حين استدعتها للقيام على تمريضها مدة 3 أسابيع. وكانت المس ماربل قد أرسلت خطابا إلى لوسي تطلب فيه مقابلتها لتتحدث معها في أمر على جانب كبير من الأهمية. وزوت لوسي ما بين حاجبيها برهة أنها مرتبطة بأعمال تستغرق الشهور 6 التالية، فإذا كانت المس ماربل في حاجة إلى خدماتها فإنها لن تستطيع أن تحقق رغبتها إلا على حساب إجازتها الخاصة التي تأخذها بين الحين والآخر. واتصلت تلفونيا بالمس ماربل وقالت لها أنها لا تستطيع أن تذهب إليها في سانت ماري في ذلك اليوم، ولكنها خالية من العمل في اليوم التالي فيما بين الساعة 2 و4 بعد الظهر، ويمكنها أن تلتقي بها في لندن في المكان الذي تحدده المس ماربل. واتفقت الاثنتان على مكان اللقاء. وفي الموعد المحدد قالت لوسي بعد أن تبادلت مع المس جين ماربل التحية: أنني مرتبطة بالعمل مدة 6 أشهر، ولهذا فإنني قد لا أستطيع. فقالت جين ماربل بهدوء: إن الأمر بسيط جدا يا لوسي، كل ما أريده منك هو البحث عن جثة. وخطر للوسي برهة أن المس ماربل مختلة العقل، ولكنها كانت تعرف أن اختلال العقل هو آخر شيء يمكن أن يصيب هذه العجوز الهادئة السمت الحادة الذكاء. ومن ثم قالت بهدوء: أي نوع من الجثث يا مس ماربل؟ جثة امرأة قتلت، وعلى الأصح خنقت في القطار. فرفعت لوسي حاجبيها قليلا وقالت: هذا شيء غير مألوف، أخبريني بالتفاصيل إذا سمحتِ. ولما أخبرتها جين ماربل بالقصة كلها قالت لوسي: إن هذا كله يتوقف على ما رأت صديقتك أو تخيلت أنها رأته. فقالت جين بلهجة مؤكدة:
إن الميسيس ماكلودي لا تتخيل أشياء، وهذا ما يجعلني واثقة من وقوع الجريمة على الرغم من اختفاء الجثة. فهزت لوسي كتفيها وقالت: حسنا، لنفترض صحة هذا الكلام، فما هو دوري أنا؟ إنني مؤمنة بذكائك وكفايتك، وصحتي لا تساعدني على القيام بالبحث عن الجثة، ولهذا رأيت أن أستعين بك. كأنك تريدين مني أن أقوم بالتحريات التي تؤدي إلى كشف الجثة، فهل أفهم من هذا أن رجال الشرطة عجزوا عن ذلك؟ لا لا لا، إن رجال الشرطة غير مؤمنين بأن جريمة قد وقعت حتى الآن، فإن أحدا لم يبلغ عن اختفاء سيدة معينة، وأن أحدا غير المسز ماكرودي لم ترى الجريمة وهي تقع، لا أحد رآها. هذا عدا اختفاء الجثة. ثم بسطت أمامها خارطة المنطقة التي أحضرتها معها، وأردفت قائلة وهي تشير إلى مكان ما على جانب السكة الحديدية: إن نظريتي التي أؤمن بها أن القاتل ألقى بالجثة في هذا المنحنى المحيط بمزرعة وبيت آل كرانكنثورب. وأعتقد أيضا أنه هبط من القطار وذهب إلى المكان الذي سقطت فيه الجثة، واستغل فترة الظلام وتخلص منها على نحو ما، وأغلب الظن أنه دفنها في هذه المزرعة. وماذا تريدين مني أن أفعل؟ أريد أن تلتحقي بالعمل في بيت آل كراكنثورب. إن كل أسرة كبيرة الآن في أشد الحاجة إلى مديرة بيت معروفة بكفايتها مثلك، وأعتقد أنك لن تجدي أي مشقة في الالتحاق بخدمة هذه الأسرة. نعم، أعتقد هذا. وأن ما أعلمه عن المستر كرانكنثروب أنه رجل بخيل جدا، ولا شك أنه سيرحب بخدمتك إذا كان الأجر ضئيلا، وأنا على استعداد لأن أدفع لك الفرق بينهم. إن المادة في أمر خطير كهذا لا تهم كثيرا يا مس ماربل. فقالت مس ماربل: ولكن القيام بهذه المهمة قد ينطوي على شيء من الخطر. فردت لوسي بهدوء قائلة: لا أظن أن الخطر المحتمل يمكن أن يمنعني من القيام بها. هذا هو رأيي، فأنت لا تجفلين من الخطر. فابتسمت لوسي وقالت: أعتقد أنك ترين أن خطورة هذه المهمة تغريني بالقيام بها، وهذا صحيح، فأنا لم أتعرض في حياتي لمخاطر حقيقية، ولا شك أن كل إنسان يتمنى في قرارة نفسه لو أنه يواجه بعض الأخطار الحقيقية بين الحين والآخر. إن حديثك هذا يا لوسي جعلني أزداد إيمانا بأنني لم أخطئ في اختيارك للقيام بهذه المهمة. وبعد برهة صمتت لوسي وقالت: ماذا تريدين مني أن أفعل على وجه التحديد؟ أريد أن تبحثي عن أشياء لها دلالتها. قطعة قماش بجوار السكة الحديدية، شجيرة مائلة إلى الأرض بسبب تدحرج الجثة عليها، أشياء من هذا القبيل. وبعد ذلك سأكون قريبة منك. إنني أقيم كما تعلمين على مسافة 9 أميال في برامبتون، وما عليك إلا أن تتصلي بي تليفونيا كلما عثرت على شيء، وأن تأتي لزيارتي إذا لازم الأمر. وأومأت لوسي برأسها قائلة: كنت أنوي أن أقوم بإجازتي بعد يومين مدة أسبوعين، ولن يمكن تأجيل هذه الإجازة، وسوف أضع نفسي في خدمته مدة 3 أسابيع فقط، لأنني سأكون مرتبطة بالعمل بعد ذلك. فقالت جين ماربل: إن 3 أسابيع مدة كافية جدا، فإذا لم نعثر خلالها على شيء يمكننا أن ننفض أيدينا من الموضوع كله. وبعد انصراف الميس ماربل اتصلت لوسي تليفونيا بمكتب التخديم الواقع في منطقة برامبتون، وطلبت من الرئيسة أن تلحقها بالعمل لدى أسرة في هذه المنطقة، لأن لها عمة مريضة بتقيم هناك، وتريد أن تتردد عليها في أثناء قيامها بالعمل لدى هذه الأسرة. وسردت عليها مديرة المكتب أسماء العائلات المحتاجة إلى مديرة بيت بصفة عاجلة. فلما ذكرت اسم عائلة كراكنثورب قالت لوسي: هذا ما أريده، إنها تقيم في أقرب مكان إلى عمة المريضة. واتصلت مديرة المكتب تليفونيا بالميس كراكنثورب ابنة أب الأسرة، واتصلت الميس كراكنثورب تليفونيا أيضا بلوسي. وبعد يومين كانت لوسي في طريقها من لندن إلى بيت آل كراكنثورب للعمل لديهم مدة 3 أسابيع. عبرت لوسي بسيارتها الصغيرة البوابة الحديدية، وانطلقت في ممر طويل يشق حديقة كبيرة محيطة ببيت آل كراكنثورب، أو على الأصح بالقصر المشيد على هيئة قلعة صغيرة.
وكانت مظاهر الإهمال تبدو واضحة على الحديقة وعلى الممر وعلى باب القصر الكبير الذي أخذت لوسي تطرقه بالمقراة الحديدية الصدئة المعلقة عليه. وفتحت الباب خادمة عجوز كانت تمسح يديها كانت تمسح يديها وقالت لها في ارتياب: إنك على موعد، أليس كذلك؟ إنك المس لا أدري ماذا بارو، هكذا قالت لي المس كرانكنثورب. نعم. وكان البيت من الداخل شديد البرودة قليل الإضاءة موحش السمت. وبعد أن قادتها الخادمة عبر دهليز طويل فتحت بابا على اليمين فإذا بلوسي ترى لدهشتها غرفة جلوس أنيقة نظيفة. وقالت الخادمة لها: أرجو الانتظار هنا حتى أعلن للآنسة كرانكنثورب عن مقدمك.